السلام عليكم، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. قبل ما نبدو صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. اليوم اديتكم معايا جولة حسب طلب مشتركة معنا في القناة اللي طلبت مني محل سومه، وطلبتها مني وبطيت عليها وراها زعفانه مني، وان شاء الله تتفرج ال vlog تاع اليوم ونقولها ما تزعفيش من انتي اختي، ان شاء الله باك تسمحوا لي. bon الاخوات اللي راني نبطى عليها في اي فيديو تكتب لي وتعاود، انا ننسى ما نكذبش عليكم، كتبوا لي وعاودوا، ما عليناش. l'essentiel هذا ال vlog كما قلت لكم حسب طلب مشتركة معنا في القناة، راه عنده محل سومه déjà ني مصورته شحال من مرة عندي في القناة. عندهم محل في مدينة جديدة مع طريق تاع سيفيليزي، déjà راني مصوراته. وايضا عندهم محل في شوبو كما العادة مع الطريق الكبيرة وين كاين المحلات، تلقوا محل سومه كما تشوفوا معايا. عنده les chemises، ملابس الداخلية، البدعيات، الميامي، صوالح شابين، بيجامات. وحاجه اللي تعجبني عنده ما نكذبش عليكم la taille كبيرة حاضره، les cardigans تاني كاينين، بيجامات كاينين، les tenues تاع sport تاني حاضرين عنده، les burkinis تاني كاينين البنات، les pantalons. يعني جولة راها متنوعة، حاولت يعني صورت لكم تقريبا كاع المحل غير ملابس الداخلية وكاع ما صورتهمش. l'essentiel خواتاتي ان شاء الله يعجبكم ال vlog وتكملوا معايا للاخير. ما تنساوناش بال j'aime وبتعليقاتكم الزينة، واللي ماش مشتركة معايا في القناة نتمنى تشترك باش كل مرة يوصلها جديد ان شاء الله باذن الله. وكاين بزاف الاخوات اللي راهم يقولوا لي هاجره كي راكي تحطي فيديوهات ما راهوش يوصلونا. bon والله ماني عارفه المشكلة وراها، ولكن désabonner يعني قلعي الاشتراك تاعك، عاود تدخلي اشتركي وديريتو. دوك نوريكم ان شاء الله باذن الله بالك غدوه ولا من الغد نوريكم كيفاه ديروا ان شاء الله. l'essentiel هنا انا في الطريق تاع شوبو، هذا هو محل سوما، en face ليه كاين سيد سنوسي وين يكرو القش تاع العراس وكاع، déjà راني مصورت لكم عنده. صراحة عندهم ما شاء الله ما كاش محل واحد ولا زوج. هذه هي الطريق الكبيرة، هذا هو محل سوما. والصراحة خواتاتي انا نعرف محل سوما بهاد ال poupées ات كيما العادة نقول لكم. هاد ال poupées ات بيهم نعرف محل سوما، مع المحلات بسلامتهم بزاف تتلف لك. و en face ليهم مركز تاع سيد سنوسي وين يكرو قش تاع العراس. فرجه ممتعة، احبكم في الله، خليت لكم لهنا والراحة. سلام. غادي نبداو بهاد les pantalons اللي راهم carrés، السعر تاعهم اللي راه 110 110 mille، وراه فيهم الالوان 110 mille، وراه فيهم الالوان ما شاء الله 110 mille. شوفوا الالوان اللي راهم حاضرين 110. وكاين هذا شوية كتانه غليظ، السعر تاعه اللي راه 100. ها voilà bon هادو السعر تاعهم 110 mille كيما قلت لكم، قطع ساعة ورجعت لكم. هذا carré السعر تاعه اللي راه 110 mille ايضا 110,000، وفيهم الالوان اخواتاتي كيما كتشوفوا معايا. هادو تاني carré. كاين هنايا les burkinis، شوفوا معايا هادو جايين عراض style شباب، شوفوا منا في اليدين كيجي صاي خواتاتي. هذا اكيد راه 3 pièces به بالسروال وال bonnet اكيد، والسعر تاعه 550. هذه هي. كاين كيما هكا تاني صح نفسه، غير هذا شوفوا كي داير البنات، في هكا الورد ما باينش حاجة كلير، شوفوا معايا. وكاين كيما هكا simple، والسعر تاعهم نعاود نفكركم باللي راه 550، ويجوا اعراض صافي دغيا تكون سمينه بسلامتها يجيها هذا ما يبانش. نروحوا هنايا تاني كاين موديل تاع les burkinis، ولكن للاسف ماراش داير فيهم les tailles، normalement هادو راهم standard ça y est. Bon راه السعر تاعه 380، راه فيهم الالوان وراه 3 pièces، فيه بيه بالسروال وال bonnet. شوفوا معايا ما شاء الله. كاين les pantalons هنايا تاني ال carré تاني، هادو carré جاي كلاسيك، السعر تاعهم اللي راه 190، هذا السعر تاعه 190. وكاين ايضا هذا السعر تاعه 190، هادو راه دايرهم promotion البنات، كان حاطهم 230 ورجعهم 190 كما كتشوفوا معايا، وراه فيهم الالوان، كاين هذا اللون وهذاك. نروحوا عاود هنايا السعر تاع هذا ايضا 190. هادو ما فيهمش les tailles كبار بزاف، la taille كبيرة راني نشوفها 42 ça y est. كاين ايضا هذا اللون ثاني، المهم يلبس 44 ثاني. كاين هذا بصح ماشي حاجه، هذا normal. نروحوا منه هذا 290. شوفوا البنات جاي عريض بصح هذا شوية حامي، ماشي تاع صيف صراحه، جاي شوية حامي. السعر تاعه 290. هذا تاع مارس افريل يجي شباب. هنايا 250 هذا البنطالون اللي راه فيهم les tailles من 40 حتى ل 44. شوفوا هذا لينغيز، شوفوا هذا الموديل عجبني بس نوريه لكم. جاي جين، شوفوا بالاخر فيش كاع السلسلة، والسعر تاعه اللي راه عفوا 280 280. وهذا شباب je préfère هذا احسن من هذا parce que هادو يتقطعوا بالخف، ما نفرحوش بهم الصراحة. وكاين هذا، شوفوا هذا الا خلوتكم غير سمحوا لي حباباتي، عارفكم بلي تسمحوا لي غير نبغي نتقلش عليكم شوية. شوفوا معايا كاين عاود هذا الموديل، هذا اللون ثاني، وكاين هذا اللون. هادو فيهم la taille كبيرة 42 40 42، والسعر تاعهم نفس السعر كاع بيهم 280. كاين الجين كيما هكا راه فيه 42 44 جا 50 والو. حباباتي ما عليناش. شوفوا معايا وكاين كيما هكا ثاني، هذا ثاني عريض، هذا عريض ما شاء الله. ومنا ثاني كاين les robes. كمل منا عاود نرجع لكم السراويل parce que السراويل منا كاين ما شاء الله، وكاين منا ثاني، وكاين منا نروح لكم منا خير مدمعه خاوية. نروح لكم les robes البنات، بزاف لكم تقولوا لي على les robes. Bon les robes كيما كتشوفوا معايا هذه بلاستيك هنايا كيما كتشوفوا، السعر تاعها اللي راه 390. هذه هي. كاين هكا وكاين هذه، شوفوا ماشي كيفها، شوفوا معايا ال tissu تاعها شباب والله اعلم. كاين تاني هذا الموديل، روحوا السومه كي دايرة خواتاتي، روحوا معايا السعر تاعها 390. كاين هادو شوفوا يجوا روعه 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 مع شميس. و déjà صورت لكم مرة عند 350. شوفوا تجيني ولا لا شابه هذه لا بنات، كاني دايرة ال live علامة شاوركم. هذه تجي مع شميس، تجي علامة. شوف معايا 3 XL، فيها les couleurs، فيها هذا وفيها هذا. Déjà صورت لكم قلت لكم على les chemises، خاطر صورتهم في ال marché تاع الحوت. بزاف الاخوات اللي راهم يسقسوني على ملابس بالنسبة 14 عام 15 عام 16 عام، روحوا ل marché الحوت تلقاوهم. و déjà صورت لكم عندهم، ولا رحتوا عند صبايا ينقص لكم، قال لي السومه اللي قلتيها نقص منها 50000. Déjà في ال vlog راه هضرها. Donc هذا السعر تاعه غوب، هذه جاية ساطه، وانا ساطه شوية نهيبه مانيش عارفه علاه. 370 في الحمى ساطه شوية. كاين هذا كتانها شباب، هذه باردة شابه. شوفوا السعر تاعها خواتاتي 370. شوفوا الالوان، هذه 2 XL. شوفوا معايا خواتاتي، من الحية راها 370. هذه منا بالقفله، شوفوا كي جاية، وفيها الالوان ثاني. السعر تاعهم 370. منا بدعيات ثاني، يجيب هو بدعيات. السعر تاعها اللي راه 330. شوفوا كي دايرة ال، شوفوا انا في اليدين كي دايرة شابه، في اليدين منا شابه. يا حبيباتي 330. شوفوا هذا اللون، واه. اليدين، عجبتني. يا الله كاينه هادي 330 330 mille، وفيها les couleurs تاني. شوف نوريها لكم بهذا اللون الاخضر باش تشوفوا. 330 خواتاتي. وكاينه هادي، وكاين les tailles ما شاء الله كما كتشوفوا معايا. كاينه ايضا هادي 330 330 mille. L'essentiel البدعيات كاينين اللي يبغي النمر تاني. وهذه هي. نعاودو نرجعو من les pantalons تاع carré البنات كلاسيك حاضرين ما شاء الله، والسعر تاعهم كيما من راحتهم 190، كانوا 230 رجعهم 190. Et voilà. بغيت نديكم الجهة تاع الكولويات. روحوا معايا collant panty، شوفوا السعر تاعهم. هذا وقتهم بونتيات وكاع. Bon هنايا تاع ابل البنات راه حاطهم 110 mille. Ça y est هادو 110 mille. Même هذا راه حاط يعني البنات راه حاطهم même هادو 110,000. كاين اللي يجي فيهم القفايل، كاين اللي ما يجيش فيهم القفايل كيما هكا. بصح هادي la marque لينا ماشي كيف كيف. Ça y est والسعر تاعهم 95. بالنسبة للالوان حاضره، كاين تاع 95 هذه la marque، وكاين تاع 110 mille ابل. نروحوا les panty، ça y est كملنا معاهم فيهم les couleurs تفاهمنا. دوك نروحوا الكولويات. الكولون تاع ابل راه السعر تاعه 120 mille. Ça y est خواتاتي منا تاني وراه فيهم الالوان. كاين اللون الابيض، كاين هذه la marque تاني واحدة اخرى، هذه راه حاطها 95. مليحة، شوف الكتان كي داير، السومه مليحة والكتان تاني مليح صافي. هذا ايضا 120 mille. فيهم les tailles deux XL وكاع ملاح. هذا ايضا 120، وهادو 95. هادو 95. اخويا راني نصور. Bon السعر تاعها هذا 85. هذا خواتاتي السعر تاعها 85. هذا خفيف، هذا يجي لل sport ولا. نروحو من هادو تاع ال carré وريتهم لكم. نروحو من الجيبات يا هضره. شوفوا لي طلبوني على الجيبات، هادو السعر تاعهم 220 mille. لا كيما اللي صورتهم عند اشجار. Pantalon large شباب، هذا شحال حاطهم 220 كيفها. هذا الثاني السعر تاعه 220. فيهم الالوان. بالنسبة للالوان خواتاتي راهم حاضرين اكيد، غادي نوريكم غير منا باش تشوفوا هما les couleurs. Ça y est كاين تاني هذا السعر تاعه 220. وكاين هادو اللي السعر تاعهم 140، من قبل كان السعر تاعهم 160. هادو ايضا 140. هادو كاع اللي راكم تشوفوهم منا كاع موديل كيف كيف، والسعر تاعهم 140. ومن هاد الحياة شوفوا معايا بالك هكا الصغار ولا يجوز قصار، الله اعلم. كل عام تخرج لنا موضة. السعر تاعهم 140. هذا ما يجي البنات هكا اللي يكونوا 16 عام ولا تبغي تلبس هكا حاجة عريضة. 140 خواتاتي يا رب. وراه فيهم الالوان كما كتشوفوا معايا، فيهم les couleurs les collants البنات. Normalement قلت لكم على الالوان، هما لا فيهم الالوان باش ما ننساش، ربما اخت تكون باغية فيهم الالوان. شوفوا معايا. Bon هنايا هذا promotion، هادو راه حاطهم 190. يكملوا معايا ال vlog غادي يعجبكم ان شاء الله، منها تشوفوا الاسعار وتشوفوا شرا كاين في الاسواق. وتعرفوا كي تروحي اي محل، يعني كاع ما كنتش حطيته هنايا عندي في القناه، تكوني تعرفي السعر شراه. Bon، هادو 190، والاسعار تختلف البنات، مرات يكونوا نفس ال qualité والسعر يختلف باينه، ومرات الكتان البنات، الكتان يلعب دور كبير. شوفوا معايا، كاين هذا شحال؟ 250. هادو تاني فيهم الالوان، 250، 250. شوفوا معايا هذا 250 ثاني، شباب. هذا 250، هذا يجي شوية طويل، ماشي كيما الاخرين، الاخرين شوية ناقصين. نروحو منا، انا شريت عليه كارديكو والله العظيم لا ما شاء الله، donc شريته شوية غالي يعني يقعد لي ما شاء الله. السعر تاع هذا ثاني 140، هادو ثاني عراض. هذا 220، هذا جاي صغار. كنت انا ثاني شباب، هذا الصح شباب ما شاء الله. ديتكم منا les cardigans هادو، السعر تاعهم اللي راه 320، فيهم la taille 2 و 3. صاي خواتاتي، فيهم la taille 2 و 3، والسعر تاعهم 320. نروحوا عاود هنايا هاد الموديل تاني شباب، السعر تاعه اللي راه ايضا 320. شوفوا البنات هاد الموديل تاني شباب، الكتان تاعهم صراحة ما شاء الله. ايضا كاين هذا النوع تاني، هذا ايضا شوفوا البنات كي داير عريض، كتان شباب، السعر تاعه 320. وكاين تاني هذا ال noir، شوفوا معايا هذا تاني شباب 320، فيهم les couleurs كيما كتشوفوا معايا، وفيهم la taille حتى ال cinq يا درا زي شفتها حتى ال cinq، 4 2 كاينه 3. نعاودو نروحو منا، لا تاني style شباب 320 mille. شوفوا منا تبانوا البنات باش نبين فهمكم. شوفوا من تحت كي جاي، هذا السعر تاعه 320، وفيهم la taille صغيرة كما كتشوفوا من ال L وطلعوا البنات. شوفوا هذا لا كيفه ولا لا، نفسه اللون يتغير، مش باغا نطول عليكم. يا الله شوفوا عاود هذا يجي خرجه هكا تاع قمله، تبغي تلبسي civilisée وتخرجي خرجه شابه. هذه ثاني la taille فيه من ال un وطلع 480. انا les chemises كيما هادو، شوفوا les chemises هادو جايب القفايل حتى لهنايا مشي حتى لتحت، والسعر تاعهم راه 380، وفيهم la taille كبيرة البنات، هاي لا فيها 52 50، فيها 50 ثاني. Bon فيهم les couleurs باش تعرفوا معايا، هما على الالوان. وكاين هذا ايضا فيه الالوان. Et voilà نروحوا هذا الموديل ايضا، شوفوا حتى لتحت السعر تاعه 380، كتان شباب، كاين فيهم les tailles 54 52، وفيهم les couleurs كيما كتشوفوا معايا ثاني. كاين ايضا هذا السعر تاعه اللي راه 380، فيه قفايل حتى لتحت. هذا صاي خواتاتي، هذا فيه قفايل حتى لتحت، وهذا ايضا باش تعرفوا كاين تبغي قفايل حتى لتحت، كاين اللي ما تبغيش، كل واحدة والذوق تاعها. هذا الكتان تاعه شباب، هذا الكتان تاعه شباب، هذا ايضا السعر تاعه 380. صح كاين هادو ثاني، كاين هادو يجو قصار، بصح كاين هادو قصار شابين، دوك نوريهم لكم. هي كاين تاع 150، نوريكم هادو تاع 150. الله شوفوا معايا خواتاتي، هادو 150، هادو يجو قصار في اليدين، واه 150، فيهم les couleurs ثاني. كاين هادو ما شاء الله، هادو les chemises اللي قلت لكم عليهم، يجو قصار ثاني. هادو السعر تاعهم 250، كانوا من قبل 280 وراح حاطهم 250. كاين ثاني هذا الموديل وفيه les couleurs ايضا. هذا السعر تاعه 250، 250. كان السعر تاعه 450، من بعد 290، من بعد 250. شوفوا معايا خواتاتي ما شاء الله. هذا 250 وفيهم les couleurs شابين. شوفوا معايا les jupes هادو اللي جو هكا قصار، السعر تاعهم راه 130، فيهم الالوان البنات. هادو ايضا نفسهم. هادو les shorts 120، السعر تاعهم 120 mille. شوفوا كي دايرين سكتن 120. وهذه هي. نروحوا حاجة واحدة اخرى. شوفوا هنايا البنات راهم حاطين بيجامات بهم بال mini short لا pantacourt. نشوف معاكم جاي شورت جاي pantacourt مش عارفه. المهم السعر تاعهم راه 180 وفيهم les couleurs كيما هذه la taille 2 XL، هذه 2 XL البنات. شوف la taille كبيرة L، كاين XL، L، M، XL صح. l'essentiel فيهم الالوان. فهاد ال motif كي داير وهذا كي داير وهذا ايضا. صاي خواتاتي كاين هادو راهم حاطينهم 160، هم en face بهم حاطينهم 160. شوفوا فيها قفايت لهنايا وبالحزام تحزم هكا مرة. كاين تاني هادي 160، هادو standard. كاين ايضا هادو السعر تاعهم 190، كاين اللي بغي كيما هكا. كاين تاني هادو السعر تاعهم 150، 150، وراه فيهم الالوان 150 خواتاتي وفيهم الالوان صحيح، فيهم les couleurs noir فيهم. كاين تاني هادو السعر تاعهم اللي راه 190 كما تشوفوا. وهي اللي لبستهم الشابة راها لبستها. نروحوا منا هادو ايضا 190. شوفوا خواتاتي كي تجي في لبستها. كاين تاني هادو 190، يعني les modèles ما شاء الله تبارك الرحمن. كاين هذا تاني 190. كاين هذا شباب، هذا شوفوا هذا 190 ايضا. هذا شوفوا كيجي في الظهر هنايا، هذا السعر تاعه 150. شوفوا في الظهر كيجي السعر تاعه 150 خواتاتي. صحيح نروحوا حاجة اخرى كيما هادو بالقفايل اللي راهم السعر تاعهم 150 بهم بالشورت الله، وفيهم هكا les couleurs، كاينين les couleurs ما شاء الله. هذا السعر تاعه شحال؟ 150، 150. كاين هذا ايضا السعر تاعه اللي راه 220، هذا deux pièces 220 خواتاتي. شوفوا معاه la taille L. هادو خواتاتي اللي راهم السعر تاعهم 130، 130، 130. شوفوا وكاين تاني هذا السعر تاعه 130. هذا تاني في شباب 130. شوفوا معايا خواتاتي كاين تاني هذا الموديل جاي شباب ensemble، السعر تاعه اللي راه 180 به بال pantalon carré وفيه الالوان. شوفوا 180 شباب، هذا كتنا يهبل بارد. شوفوا الالوان اللي حاضره 180. كاين تاني كيما هكا، شوفوا معايا هنايا السعر تاعه 180. هادو السعر تاعهم اللي راه 130، هادو السعر تاعهم 130 mille. 130. هادو السعر تاعهم كيما قلت لكم خواتاتي، السعر تاعهم 130، 130 mille. كاين هادو اللي راه السعر تاعهم 220 mille، بصح عراض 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 خواتاتي 220. ça y est la couleur شابه هادي. شوفوا هادي البنات، هادي السعر تاعها تاني 220 mille. شوفوا عريضة البنات، كتان تاعها يهبل شباب، كتان تاعها شباب. عاود معايا هاد الموديل السعر تاعه 220، هادو ايضا 220، كتان شباب 220 خواتاتي، هادو ايضا 220. نديكم جهة واحدة اخرى ثاني، mais هادوك صعب حابة نعاود نولي لهم. كاين واحد راهم باغيين يشرو، انا واش قدامهم ديرونجيهم. هادو راهم 220، مادام المحل واسع normal عندي وين نقعد بلا ما نصور. bon هادو 220 خواتاتي. كمل ادا نعاود نرجع لكم. الجهة تاع ال nuisettes راهم حاطينهم منا، هاد الجهة كاع حاطينها 150 ال nuisettes. ال nuisettes البنات 150. ça y est هما فيهم les couleurs.